طيموشة. طيموشة. يا واحد الشامودي نحكمك نقطعك على 44. اقسم بالله اليوم نسالك. هاي نعم توحشتك خويا. شحال نبقى نقول لك البسي نواضط قبل ما تنوضي. اهم الزعاقه وتشبهي لعمتك وزيدي بوريني يا ويلي. بالعقل بالعقل بالعقل. ايوا داري بالعقل. اين وليدك اللي نقتلوه؟ طيموشة عباك شغل كيف راكي بالحويل. اسمع انت وتكرشها بشوية مع ماشي تكب عليها بدون هديه يا شيخ. بابا ما حتى واحد تبعتو ينوضني à part عثمان بهاد la façon. ايه زعما ما نعرفكش كي تحطي راسك على الوساده. اسمعي ماشي قلتي نوض بكري باش نروح l'agence واحدة اخرى، l'agence تاع البارح ما قبلاتكش ياك. انت ياك راح تعقدي لي الطفلة بكلامك هذا على بالك. بوه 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 نعقد لك الطفلة، انت اللي معقد ماشي هي اللي معقدة. ايه راني هنا راني نسمع فيكم. وصلحي الجملة تاعك ماذا بك. ماشي ما قبلونيش، انا اللي خرجت من عندهم ونيفي مرفوع. طيموشة قولي لي بلي راكي توني فين دراما ماشي هكا، هضر بشوية بالعقل. طيموشة راني تفكرت تليفونك ما حبش كاع يشعل كاع. ما خدمش. واش بيه تليفون؟ واش بيه؟ ما حبش يشعل. عجيبة. ما عندكش رجليك مقطعين، ما باليش انا بلي رجليك مقطعين.